واللي جا وكمل هذا الفيديو وجا. السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد ان شاء الله. معكم مجوهرات تيميزار، ودائما جايبه لكم الجديد، شي حاجة نقيه، شي حاجة واعرة في النقره مشله بالدب. جبت لكم اليوم شي sautoir ات واعرين، ما عليكم الا ديروا لينا شي j'aime زوين وشي commentaire زوين حتى هو، ومرحبا بالجميع ان شاء الله. راه غادي ن partager معكم شي حاجة نقيه، شي حاجة جديده، وفيهم ثمن مناسب. اللي بغى يتقدى ان شاء الله يتواصل معنا عبر رقم الواتساب، راه كنحط لكم الواتساب في التحت ياك. هذه راه ديال الكاميرا باش زعما داكشي يجي واعر وتوصلكم الصورة هي هذيك وداكشي يكون زوين ان شاء الله. جبنا لكم هذه ومرحبا بكم. جبت لكم شي حاجة نقيه، شي حاجة زوينه. اولا ان شاء الله اللي جا لتيزنيت مرحبا به. المهم هذه راه la carte visite ديالنا، راه فيها المعلومات، فيها العنوان قصريه البركة رقم 17 ساحة المشاور تيزنيت، وفيها النمرة. اللي بغاها ان شاء الله screeni وحطها عندك ان شاء الله. اللي جا لتيزنيت مرحبا به. وبالنسبة ان شاء الله نبداو la vidéo ديالنا. المهم جبنا لكم شي sautoir ات نقيين، شي حاجة واعره، اللهم بارك. راه تحلفوا عليهم ذهب، راه شي حاجة واعره، حجيرات حرين، خدمة اللهم بارك ذهيبيه كما كتشوفوا. شوفوا لي الحجر الحر كيفاش داير، شوفوا لي الخدمه، la finition. داكشي راه ماشي شي حاجة عاوتاني سواقيه، هادو راه la finition من ناحية الخدمة ومن ناحية حتى الحجر حتى هو راه شي حاجة زوينه. وبالنسبة ان شاء الله اللي بغى يتواصل معنا برقم الواتساب راه غادي نحط لكم النمرة هنايا. اللي بغى شي حاجة ان شاء الله ي commander ها يتواصل معنا برقم الواتساب، ان شاء الله راه غادي نجاوبوه. وبالنسبة لهذا الموديل الاول ها هو كيفاش داير كما كتشوفوا، راه غادي ن zoomer ليه باش يبان لكم مزيان. sautoir راه تيكون طويل، شي حاجة طويله، شي حاجة زوينه، اللهم بارك كما كتشوفوا باش يبان لكم في la vidéo كيفاش داير. وبالنسبة كما قلت لكم راه هادو راه نقره مشله بالذهب، خدمة finition ديال الذهب، زعما راه ما تفرقيش بيناتهم وبين الذهب. وبالنسبة لاي واحد كياخذ من عندنا راه كنعطيوه ال reçu ديالو بالضمانه ديالو بكلشي. وبالنسبة la livraison راه gratuite ان شاء الله لجميع مدن المغرب. اللي بغى شي حاجة كما قلت لكم تواصل معنا في رقم الواتساب اللي كان في الشاشه، وما يكون غير الخير ان شاء الله. وبالنسبة للثمن راه ثمن مناسب، شي حاجة واعرة، شي حاجة نقيه، شي حاجة efficace، نقره حره بالطابع ديالها بكلشي ان شاء الله. وكما كتشوفوا راه هادو حجيرات ديال الرصاص الحر، هادو اللي تيكونوا عسلين بحال ما هكا، وهذا ديال الزمرد، شي حاجة نقيه. ها هو الموديل الثاني كما كتشوفوا عنده ثلاثة د اللوزات من هنايا. وبالنسبة لل sautoir حتى هو ديالو راه طويل، ومن هنايا راه كتكون عنده سلسلة كتجي اللهم بارك هكا ذهبيه، شي حاجة نقية. اللي بغى ان شاء الله شي حاجة screeni ليا وصيفط ليا في الواتساب ان شاء الله وما يكون غير الخير. وكان هذا الموديل حتى هو الثالث، ها هو راه شي حاجة واعرة، شي حاجة نقية، شي حاجة زوينه. المهم ما هو والثاني راه كاين تشابه بيناتهم، ولكن في ناحية الخدمة والزواقه راه مختلفين. كما كتشوفوا راه كيتشابهوا هنا، ولكن ناحية الزواقه راه مختلفين، ومن ناحية ال sautoir ديالو حتى هو راه مختلف كما كتشوفوا. شوفوا ليا هنايا، شوفوا ليا الدق ديالو، شوفوا ليا la finition كيفاش دايرة، اللهم بارك، حاجة نقية. السلسلة ديالو راه مختلفة على الاخر، هذه كتجي عريضة وهذه كتجي شوية خفيفة. وبالنسبة للخدمة كما قلت لكم مان راه الصورة هي اللي فهمتي، هي اللي كدوي، كتشوفوا كلشي بعينيكم، شي حاجة اللهم بارك راه ما تفرقيش بيناتها وبين الذهب. اللي بغات شي حاجة screeni وصيفطي لي ان شاء الله في الواتساب، راه كنجاوب كلشي ان شاء الله. وكاين هاد ال sautoir حتى هو اللهم بارك، شوفوا ليا الزمرد الخضر مع الزمرد الحمر، شي حاجة واعرة، شي حاجة انيقه اللهم بارك، ديال باب منصور. شوفوا لي الخدمة، شوفوا لي la finition اللهم بارك، راه داكشي انيق اللهم بارك. راه عارف العيالات عندي هنايا في ال compte راه تتعجبهم شي حاجة لوكس، شي حاجة نقية، شي حاجة ماويه. كما كتشوفوا ال design ديالو كيفاش داير، راه كان زعما كن vérifier لكم كلشي باش يبان لكم. شوفوا ليا اللهم بارك ال sautoir ديالو، حجيرات حرين، خدمة حتى هو من ناحية السلسلة راه شي حاجة top، شي حاجة صحيحه من ناحية الصح، راه ما نخافوش، شي حاجة واعرة، شي حاجة نقية. واخر sautoir ها هو راه شي حاجة ماويه حتى هو، شي حاجة واعرة، شي حاجة top ما شاء الله. شوفوا ليا la finition ديالو من هنايا، السنيسله ديالو حتى هي خفيفة، شي حاجة خفيفة. ومن ناحية من هنا حتى هو راه مضوبل كما كتشوفوا، مضوبله السلسلة. وكيجي الفكرون ديالو من القدام بحال ما هكا كما كتشوفوا. اللهم بارك، راه خدمة متقونه، خدمة finition ديال الذهب. و جبت لكم واحد اللهم بارك، شوفوا لي شوفوا لي شوفوا لي، وجبت لكم هذا ال sautoir حتى هو، اللهم بارك. اللي بغى يخزن فلوسو ها هو sautoir واعر، اللهم بارك، sautoir نقي عامر نقر، اللهم بارك. كما كتشوفوا شوفوا لي هادو ديالو كيفاش دايرين، اللهم بارك. داكشي راه نقيقي، خدمة مغربية اصيلة، خدمة اللهم بارك، مزوق هنا ب l'émail، الصباغه ديال l'émail، شي حاجة واعرة، شي حاجة traditionnelle. راه سولتوني على هذا الموديل بزاف، فهو راه جبنا لكم بالحويلقات ديالو، راه اللهم بارك. حويلقات حتى هما راه شي حاجة انيقه، شي حاجة بلديه مغربية اصيلة، شي حاجة واعرة، اللهم بارك. كما كتشوفوا هما الحويلقات ديالو هكا تيجيو، راه داكشي ensemble، اللهم بارك، ensemble شي حاجة top ما شاء الله. هما الحويلقات ديالو، شوفوا لي شوفوا لي الخدمة كيفاش دايرة، اللهم بارك، راه خدمة ذهبية، شي حاجة واعرة. وجبنا لكم هذا حتى هو، اللهم بارك، راه ال sautoir ديالو بحال ما هكا، راه simple من ناحية simple، شي حاجة نقية. شوفوا لي حتى هو راه la finition ديالو واعرة. راه قلتي لي partager معنا السطوارات وداك الشيء، حنا جبنا لكم الجديد، جبنا لكم l'extra، اللهم بارك. هزلي وتخيري ان شاء الله، وما عليك غير تصيفطي ليا في واتساب ان شاء الله. وبالنسبة للثمن كما قلت لك ما تخافيش، الثمن مناسب، الثمن زوين ان شاء الله. راه النقره دابا راه ماشي شي حاجة، ماشي الضياع ولا شي حاجة، زعما راه يقدر تخزن فيها فلوسك، تخلي فيها فلوسك، وقت ما بغيتي تبيعي راه كتبيعي بثمن. دابا راه النقره راه زايدة في الثمن، راه كما كان الذهب قبل ملي كان داير 2000 ريال، ملي كيداير 1000 ريال، راه دابا تساوي 1070 درهم، 1300 يطلع حتى 1500 درهم. يعني راه حتى النقره دابا حاليا هادشي علاش كاينين هاد الزيادات، حيت راه النقره دابا راه كتزاد. العام الجاي ان شاء الله راه ما غاديش يكون هاد الثمن، بنادم يستغل الفرصة. كاين هاد الزواقه كما كتشوفوا، وجبنا لكم هاد الزواقه الواعره، راه شي حاجة انيقه، اللهم بارك. شوفوا لي الخدمة، شوفوا لي اللهم بارك، شي حاجة نقية. الحجيرات حتى هما حجيرات حورين، كتكون هادي شوية خفيفة وكتكون هادي خضرة بزاف من ناحية الزواقه. كاين هاد الفكرون ديالها كما كتشوفوا. بالنسبة للاثمنه، اثمنه مناسبين وشي حاجة نقية، شي حاجة واعرة كما موالفه لكم دائما مجوهرات تيميزار، اثمنه زوينين، التعامل زوين، مرحبا بالجميع. واخيرا جبنا لكم هاد ال sautoir الرائع كما كتشوفوا، شي حاجة نقية، شي حاجة زوينة، اللهم بارك. ها هو كما تيبان لكم راه بالحويلقات ديالو، هذا راه عنده الحلقات ديالو، ها هما الحويلقات ديالو، راه شي حاجة نقية، اللهم بارك. راه ما تفرقيش بيناتهم وبين الذهب. اللي بغات ان شاء الله شي حاجة سكريني وصيفطي لي ان شاء الله في الواتساب، وما يكون غير خاطرك لالا، ان شاء الله داكشي غادي يوصلك حتى للدار فابور باذن الله، وخدمه متقونه. وكما قلت لك اي حاجة خديتيها من هنا راه بالضمانه، بال récépissé ديالها، مطبوع بطبع المحل. والحمد لله راه كن partager معكم الاراء ديال الناس اللي تقدموا من عندنا، راه الحمد لله راه كلشي satisfait، كلشي فرحان، كلشي كيتقدم لنا وهو فرحان، كتوصل للحاجة شي حاجة واعرة، شي حاجة top كما كتشوفوا. سكريني ليا وصيفط ليا في الواتساب، ومرحبا بالجميع ان شاء الله حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. ما عليكم غير كثرة ال partage و les commentaires باش حتى انا نتهلا فيكم، ندير لكم اثمنه مناسبين، des promos واعرين ان شاء الله. واللي جا وكمل هذا الفيديو وجا لهنايا commenter ليا bijouterie تيميزار رقم 1.